او شافوا في الفيسبوك. شفتوا الفيسبوك. لا ماشي. افتح لي افتح لي. الله الله. الله يبارك. هاك عمك مصطفى. عمي مصطفى الله يرحمه. هي 1905. ايه زيد صورة مع ايه شغال. سنة تشوف بلال. هاك الحاجة. زيد اعطيها لك. هي كوارد مشادين ذاك ما تاعهم باش يكبروا. هو لا هضرت معاه الحاجة. لا ما كاش اللي يكون معاها كاتمون، ما كاش كاتمون اللي يقعد معاه. لا قصدي خليها كيما راهي، نشوفوا كاش مرة تجي تكون هو ما كان حتى ما خاوتي. سيد الرايس. خلوها تهضر، خلوها تهضر. انا ما نقدرش نقعد وحدي هنايا، هو كان حتى عارف عندي باه يجي لي يقعد معايا هنا، ما عندي حتى فاميله. Elle est très difficile de caractère. نكمل الايامات اللي كتبهم ربي وخلاص. ان شاء الله ان شاء الله. هذه ان شاء الله. لا تقولي لي تقعدي هنا ماشي بالصح. لا خدي خير، يا قلت لك نتكفلوا بك، جاوك الرايس هو وليدك وانا بنتك وبلال وليدك، هذو كاع ولادك. ايه سبحان الله. باش تقول لك نديروا ان شاء الله هكذا. ان شاء الله باذن الله. والله ديري وجهي قلت لها ديري لي بنتك، انا confiance en personne. والفت وحدها ومع من بكري من بكري. c'est pas facile. لا هو قال لي الحاج، قال لك واش واحد يونسها يقعد معاها، قال لي معليش. وش قول؟ قال لي يقعد معايا يونس. ما كاش. ما كاش والو. الو معليش يما. Elle a renvoyé tout le monde. Elle a renvoyé tout le monde. Les voisines et tout نشوفوا ça. لها حل ان شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. ان شاء الله. خلاص قلت لها ما كاش مشكل. قالت لا لا لا. بغيت وربي الله تعالى وما تحقروش، والعاقبة زينة وان شاء الله. هذه دنيتكم جنة وفي ذيك دنيتكم جنة. ما ينفع لا حي حي حي، ما تقوليش ولادك يا حي حي. ويوسف خالتي خير ويوسف. يوسف. يوسف الدور عليه الدور. يوسف القزارة في وقتها ولا خالتي خيرة، خالتي خيرة، وانايا قلت لك انت راني شاير عليك، قلت لك شوفي ايه في هذه جنة وفي ذيك يا رب. انا البارح قلت لها جيتك مع المرأة، قلت لي في الدار يقوموا بك وما يتهلاو فيك وكلش، وتصيبي نسا كيما معاك هكذا. بالطبع، وقلت لك بنتك وحده. نديك انا وخالتي خيرة تشوفي. انا ولا صير انا وبلال نديك تشوفي. لا ولا غير اديناك تشوفي. لا نجي انا نجي وخالتي نصيره نديوك بالطوموبيل نفدك ويوسف معنا ونديوك تشوفي ان شاء الله باذن الله. وين تروحي تسوقي. الا بغيتوا ربي يسترنا ربي يستركم. هاو جا على جالك في دي الشتا مصباح هو خدام وجا على جالك. نعاونوك ان شاء الله. دنيتك زينة وجنتك زينة يا رب يا رب ان شاء الله يا رب يا رب يا رب. هي انا على ريس حبيت تدبر عليها، حبيت واحد. ايه هي قالت لك دبر عليها باش لا كلمنا قالت لك حاجة نفذوها ان شاء الله، نديوك مع النساء محظوظة ومحفوظه وما حتى واحد باذن الله. يما هذا رئيس بلديه هذا كرامتك ان شاء الله تكون محفوظة ان شاء الله باذن الله، ونروحوا نزوروها كل اسبوع ان شاء الله باذن الله. باذن الله الرحمن الرحيم. احنا كاع وليداتها. احنا العرب حاشا اللي ما يستاهلهاش وعرين. خليوها تهدى واش تحب خليوها. انا نحب كي ذاك اللي قالوا لهنا ونحب وحدي. نحب صالحتي بي نقضيها بيدي. كي ذاك اللي قال له نحب نتهنى في وذني، ما نحب امراة تضحك عليا. لا ها وراني كبيرة بس. لا خالتي خيره اتقي الله، والله واحد ما يضحك عليك. خالتي خيره يا خالتي خيره، خالتي خيره هما ما يكبروش يقعدوا غير صغيرين. خالتي خيره باذن الرحمن نحطك انا وبلال ومن عند الرايس غير النساء اللي كيما انتي ويحترموك ويخافوا ربي باذن الله. وتروحي تشوفي بعينك، نديوك وتشوفي بعينك هكذا يا ويخدموك وكاع. سبحان الله كثر خير ربي سبحانه يا رب. الله يطول عمركم، الله يعطيكم الصحة قد عمركم ان شاء الله. في هذه دنيتكم زينة وفي ذيك جنتكم زينة ان شاء الله. بارك الله فيك. ونتمنى ان شاء الله اللي تتمناوها تجي هايلة يا رب. امين ان شاء الله. ينصر البلاد ان شاء الله. قولي ادعي للبلاد ينصر البلاد ان شاء الله. ربي يسترنا ويسترهم، وربي يستر بلادنا، وربي يستر ولادنا، وربي يستر ناسنا، والله يستر، وربي يستر كذاك اللي قالوا رجال كيما هذو يا ربي. امين ان شاء الله. خالتي خيره.